اخوان شوفوا معايا واحد جوج مساخيط الوالد ديال شفاره، شافوا واحد كيدار في التليفون، ها هو غادي يبقى واقف حداه وغادي يديه ليه. ها انتم اصل الله اللي قالك، قولوا لي دابا هادو هما اللي غادي يربيو اجيال. شو كي جاية، شوفوا ها انتم، شوفوا واش غادا تشفر بعدا، غادا دير ولاد الحرام. ها انت واخا ما عندهاش، راه المهم عطا الله الخدمة واخا ديرها ال ménage. ها هي شوف راس هذيك ديال الرجل ديال بقرة، ها هي دارتها لتحت، ها هي غادا marche arrière بحال الرموك. ها انتم شوفوا هادي راه معاها هذيك، تبارك الله على هاد السيدة الانيقه. شوفوا يلا هاد راه تناسب معاها هذيك، ها هي كتشوف هذيك الجلابه عجباتك اللي في الحمر، غادا تحطها الفوق. شو غادا دير لها؟ شو غادا تحيدها؟ بيني وبينكم هادو ما تناسبش مع هادي، تكون عندها شي بنت ويشفروك. ها انت لا خلاتي شي التليفون يديوه. ها هي فين دارتها في ال sac. هادو مساخيط والدين، هادو les ingénieurs هادو. شوف واش كيديروا الشفرة، شوف الشفرة كيدير. هما ثلاثة، كل واحد واش كيدير. واحد اختصاصي غير في القفوله، واحد حاضي غير اللي يجي شي واحد، وواحد هو اللي كيهرس القفل ديال الباب الا كان مسدود. شو كيدور، شو ها انتم شوفوا على خربط. ها هو الواعر راه كيتكسل، ها هو دخل. هما راه ثلاثة، كل واحد والاختصاص ديالو. شفروا هذا المحل هذا، هما غادي يركبوا في الطوموبيل وغادي يزيدوا بحالاتهم. اختصاصات، سيروا الله يغلق لكم السيس. واخا هاد العياقه اللي فيهم ما عارفينش بان راه كاميرا كاينه تما. يلا سيروا ديتوها الحرام. دابا هاد الناس هادو اللي كيبينوا وجاهم، واش كيصابوا راسهم في الجاهلية؟ ما كاين لا كاميرا لا والو. شوفوا كيضارب مع هاد الباب هذا، غادي يطلع عليه الدم هاد الباب، ما يبغيش يتحل ليه، هو دار شرع يدو. شوف كيضرب من نيتو. ها انتم شوف الاخر ملي غادي يدخل، ها هو هبط لتحت، شوفوا واش غادي يهز. اي شفار دخل كيمشي لهاديك direct. ها هو شفاره ثقيلة وغادي تبارك الله. شوف قداش هو، شوف ها سير اودي راك معروف، سير كلشي ضربتيه في zéro.